اقسم بالله وعلي بالطلاق انا اللي قلت التغريدة. والله علي بالطلاق مشيت لوزير الدفاع قبليه، مشيت للدفاع قلت له شوف دي فوضى، واحنا ما ممكن بسبيل 20 ولا 30 راجل ولا حكومة نخسر ملايين. الرئيس يتنحى، يتنحى الليلة بالحسنة بالرجال يتنحى. الله اكبر. بعد اولاد حقنا للدماء وانا اصروا علي للمجلس.